أعزائنا المشاهدين، بنرحب بكم وحلقة جديدة من برنامجكم المهاجر. النهاردة الحلقة بتاعتنا عنوانها العائلة والقانون. هنتكلم النهاردة عن بعض النقاط اللي تفيدنا كلنا في بيوتنا، قانوننا في بيوتنا قبل ما يكون القانون اللي بنحترمه في الخارج، القانون الأمريكي. هنناقش معاكم النقاط دي مع أوفيسر كريس. بنرحب بيك أوفيسر كريس معانا في برنامجك. كنا عايزين النهاردة نتكلم عن العائلة بحكم ان حضرتك بتقابل أطفال وأولاد كتير بيقعوا في مشاكل، وبتواجه أولاد كتير بتحصل لهم مشاكل. عايزين نعرف الحاجات دي ابتدت ازاي عشان نوجه الآباء والأمهات ان هم ما يقعوش في الأخطاء دي. Most of the problems that happen is at home. يعني we have to, what I always tell the families that I go to is الكنيسة بتبتدي في البيت. And it's very important that we follow the rules of the house, because من غير rules there's chaos. يعني في مشاكل كتير. And especially the mom and dads, they really have to be the role. يعني لازم يكونوا examples of what's right and what's wrong, because the kids watch the parents and they see what the parents do and then they do it. And so it's very important that we as parents be the good role model for our kids. Example of that is when we tell our kids not to lie. And most of the times في البيت التليفون يضرب، الابن بيرد وماما تقول لها أنا مش هنا. And that's the problem, is we teach them that it's okay to lie. There's no white lie. There's a lie, period. They should not do that. يعني نقدر نقول ان احنا بالطريقة اللي بنتعامل بيها مع بعض احنا بنوجه اولادنا ازاي يتصرفوا جوه البيت وبره البيت. يعني هم لو احنا كدبنا النهاردة قدامهم، بكرة هم هيكدبوا علينا، هيكدبوا على الناس اللي في البلد، مش هيكونوا اشخاص امناء، هتبقى يعني حاجة مش كويسة في المستقبل. لكن برضو خلينا نسأل سؤال، يعني لو الاب والام ومعاملتهم مع الاولاد في البيت، يمكن احنا متعودين على موضوع العقاب، والاب والام بيبقوا عايزين اولادهم، بيخافوا عليهم شويه زياده فيضربوهم يعاقبوهم، والحاجات دي طبعا مش مقبوله هنا. فعايزين نوجه عنايه المشاهدين، يعني ايه اللي يعملوه مع اولادهم يعاقبوهم بيه، او ايه الطريقه اللي يعملوها بحيث ما تبقاش سو ستيف سو طف، في نفس الوقت يقدروا ان هم يربوهم ما يعملوش اي اخطاء. There has to be communication between الأم والأب. If there's no communication then هيكون في مشاكل. So the important thing is we have to be an example. And الضرب مش هيعلم حاجة. الضرب هيبعد العيال منك. Or we have to use it as a positive. It's always the lack of communication between the mom and the dad. If في مشاكل between mom and dad, the kids are going to feel the problem. And then بيحصل ايه؟ The kids start having a self-esteem. نفسيتهم تتعب. And that's the reason why they go into drugs, because عندهم مشاكل جوا قلبهم. They're not confident. And sometimes, especially in the Middle Eastern culture بتاعتنا, we have to be hard on our kids. If الولد he worked hard in school وجاب B, ازاي ما جبتش A? You should have been getting an A. Why aren't you getting an A? So الولد and البت, they start feeling like they can't do anything right, because the parents are always so negative and they want to be helping the parents and they want to do the best for the parents, but they can't. So if your son or daughter, that's the only thing they could do is get a B, and they've did 100%, we should be happy with that. يعني قد كده تشجيعنا لأولادنا ممكن يخليهم أشخاص في المستقبل صالحين، ويشجعهم انهم يعملوا احسن، حتى لو هو جاب بي او جاب 80% او 70%. ما نقولوش انت ولد خايب، انت مش شاطر، لا احنا نشجعه نقول لا انت شاطر وتعرف تعمل احسن من كده. لان لو انبناه وقعدنا نعامله بطريقه نيجاتيف او سلبيه زي ما اوفيسر كريس بيقول لنا، ممكن الولد يتصرف تصرف سيء. بس حكايه المخدرات دي حكايه صعبه قوي، يعني ممكن فعلا الولد بسبب عدم التشجيع يوصل للدرجات الصعبة دي، أو يوصل للحالات الصعبة إنه يلجأ للمخدرات. الدرجات دي إحنا ممكن بسلبيتنا مع أولادنا. Yeah, there's the small percentage. It's the more you have you have to be a parent. لازم تكون أب وأم. A lot of times الأم والأب عايزين يكون صحاب, friends with the kids. And what I say is the kids tell me they want a parent. They don't want a friend. They have plenty of friends. We have to be parents, but we have to be open and honest. Especially if ابنك جالك بمشكلة, the typical ساعات الشباشب بتطير وحاجات بتطير, because we get so upset because we love our kids.
but the kids are not going to come back. مش هيرجعوا تاني يقول لك عندي مشكلة because هيخافوا. And we have to teach the kids whatever it is لازم ممكن يرجع لنا and to talk to us. And we have to teach our kids how to deal with stress. And a lot of times عيالنا مش عارفين يعملوا deal with stress عشان ماما وبابا doesn't know how to deal with stress. And it has problems, and that's where the alcohol comes into play. That's where the cigarettes. Example of it, if بابا عنده مشكلة ابنه هيشوف هيعمل ايه؟ هيمسك السيجارة وهيشربها. وبتهديه. So الولد يتعلم ايه؟ يشرب السيجارة هتهديه. So we don't want to teach that to our kids. We want to teach them الصلاة. يروح to the prayer corner, and I encourage everybody that they should have a certain part of the house to be the prayer corner. Because ما يكون عندك مشكلة and you go to that prayer corner and you pray to God تقول له ساعدني يا رب شيل الصليب ده التقيل مني. You know, then your kids are going to look at you like wow بص ماما وبابا بيعملوا ايه ما يكون عندهم مشاكل بيروحوا يصلوا لربنا اوكي انا هعملها. But if بابا يشوف بابا بيشرب السيجارة أو يشرب الشيشة أو ياخد الألكحول الولد هيتعلم ايه؟ هيتعلم يعملها ازاي بابا بيعملها. يعني we really have to focus on our kids and truly show him المحبة ربنا that we always call for God and for God's help. Because without that الشيطان هيضيع عيالنا. And I see it every day. I see it in the streets and I see it in our churches where our kids just get lost and there's no reason for that. Our kids just need love and communication. And يعني زي ربنا بيحبنا. And he's always بنشوف إيد ربنا في حياتنا. And we have to show this the same thing for our kids. يعني ده يعني احيانا نوع من انواع الاهمال برضو ان الاب والام بيبقوا متخيلين ان هم بس اللي بيبقوا في ستريس في الشغل، ان هم مش متفقين في اللغه مع الناس اللي بتتكلم بالانجليزي حواليهم، ان هم غربة عن المكان، فده بيخليهم في ستريس. لكن برضو مش بيقدروا يتفهموا ان اولادهم ممكن يكونوا في ستريس برضو، يعني يفتكروا ان هم خلاص بدل ما عرفوا ان هم يتكلموا مع اصحابهم في المدرسة بسرعة يعني هم خلاص كده هم عدوا. لكن الاولاد برضو بيواجهوا نوع من انواع الستريس اللي بيخليهم ممكن يلجأوا للمخدرات والاساليب الاخرى يعني اللي ممكن توديهم في مشاكل. طب ده الناحية جوه الاسرة، لكن انا دلوقتي لو ابني اتضرب في البيت عايزين نتكلم عن الناحية القانونية، او في المدرسة يخش يلاقي المدرس يقول له ايه الأحمر اللي على خدك ده، يكون مثلا ضربه أبوه اليوم اللي قبله أو الصبح مش عايز يصحى من النوم قال له اصحى وراح ضربه. الولد راح المدرسة وخده وارم، ايه حصل لك ايه؟ ده بابا ضربني عشان كان بيصحيني. طب ايه اللي هيحصل دلوقتي كمان ناحية قانونية؟ يعني نعلم الآباء والأمهات ايه عشان ما تحصلش اللي هيحصل واللي حضرتك هتقوله لنا دلوقتي. There's a big problem. It's called child abuse. يعني in the United States you're allowed to discipline your kids, but discipline cannot be physical to the point that you leave marks. And I don't recommend it. I truly believe if you want to discipline ابنك ولا بنتك خدي حاجات اللي بيحبها. يعني ما فيش ضرب، because الضرب ده هيعلم ايه؟ مش هيعلم حاجة. or ما هيكبروا انت بتضربيهم هم يضربوكي. So what point is that? What have you learned from that? يعني لما يروح المدرسة يشوفوا عنده خربشة أو خبطة في وشه هيكون في مشاكل كتير. The social services هتيجي, child protective services هتيجي ويمكن ياخد العيال منك. Is it worth it? And I had a case just recently where the dad ضرب ابنه في وشه والجيران سمعوا الدوشة والعيال بيعيط so اتصل بالبوليس. والبوليس حصل ايه؟ جاء وشاف الخبطة في وشه سأل الولد مين ضربك كده؟ قال له بابا. So خد الأب في السجن. وبابا قاعد في السجن. It's a felony and this is a serious crime. So now دلوقتي بابا مش هيقدر يروح البيت and he has a restraining order away from the kids and away from his wife. عشان ايه؟ I know احنا كلنا دمنا حامي but we have to really think about what we do because truly يعني we have to be cautious. يعني لازم نكون واخدين حذرنا في اسلوب تربيتنا لاولادنا. يمكن احنا فاهمين السجن ده لما نأذي الاخر، واحد يسرق حاجه مش بتاعته. يعني احيانا احنا كمصريين نقول ايه ده انا بربي ابني، انا من حقي اعمل فيه اللي انا اعمله، ده انا مش بدل ما يطلع فاسد انا لازم اضربه عشان اعلمه، انا اخش السجن عشان بربي ابني. فبتبقى حاجه برضو مش متفهمينها قوي كايجيبشن كالتشر، يعني من الحضاره بتاعتنا والتربيه يعني العراقه بتاعتنا والعقيده بتاعتنا مش فاهمين ازاي انا عايزه اربي ابني واعلمه اقوم ادخل السجن، ده انا عايزه اعلمه. ف بتبص لها ازاي؟ يعني بنبص لها ازاي من ناحيه الامن او من ناحيه الناحيه الامنيه او البوليس او الطريقه اللي بتفكر بيها امريكا؟ يعني
ازاي نربي الولد؟ طب ايه البدايل؟ يعني احنا قلنا ان احنا نصاحبه ونطول بالنا عليه، بس فعلا في اطفال بيبقوا في منتهى العند، او بيبقى صعب على الاب والام ان هم يستحملوهم احيانا. فايه النصيحة للاب والام، تدريب هم يعملوها علشان اولادهم يطلعوا طيعين، او يعرفوا يسمعوا كلامهم، او يقبلوا التوجيهات بتاعتهم من زمان خالص؟ يعني احنا بنقول ان المشاكل بتبان في المدرسة في الهاي سكول مثلا، لكن يعني لو قبل كده هم يعملوا ايه من زمان خالص عشان يضمنوا ان الاولاد يطلعوا كويسين؟ You know, I tell the parents is we have to make sure جدورهم جوه الكنيسة. عشان as long as يزرعوهم في كنيسة يعني. جوه الكنيسة. And start working early with the father confession, because the father confession is very important in a child's life. Because ماما وبابا لازم يشتغلوا مع الاب الاعتراف بتاعهم، because ممكن يقول لهم المشاكل. عشان دلوقتي الايام دي ما فيش تيتا وجده. usually تيتا وجده كان بيصالحوا بعض. يعني في ماما زعلت من الولد وضربته، التيتا هتروح تقول له حبيبي ماما بتحبك وتخلي بالك عليك، يعني يا ماما مش كانت لم تضربك بس انا هكلمها ما تخافش انا But the problem is the police become the grandparents and we come in and then we have to protect the child. And so they get arrested. So it's not worth it. يعني truly as a police officer, you know, we tell you not to touch each other. اوكي. طيب كبوليس اوفيسر برضو، يعني ايه العقوبة بتاعت الاب او الام اللي بيعاقب اولاده بالضرب؟ يعني it's a felony. They go to jail, especially if سبوا مارك على وشهم على ايدهم على certain areas. يعني بيتسجنوا and it's $100,000 fine. قد ايه في فترة العقوبة بتاعت السجن؟ It depends. لازم you know you're going to plead guilty or not guilty, and if you plead guilty then هيكون on probation for 36 months. يعني you're going to have a probation officer, and then you're going to have to go through a lot of classes plus the expense. يعني كتير فلوس through these classes. They're very expensive. طيب And you're not allowed to see the kids. طب لو هو في طريقة يعني فيها كلاسز وتعليم، ليه ما يبقاش في الحكاية دي من يعني مثلا يكون البوليس أو الأمن بيعتني بالأسرة المهاجرة إن هو يثقفها يعني أو يعلمها من أول يوم تيجي يا جماعة تربية الأولاد تكون كذا؟ ليه يعني قبل ما ندي العقاب أو قبل ما الجهة بتاعة الأمن تدي العقاب للناس وهم مش عارفين، ليه ما يوجهوش عنايتهم أو يعلموهم من الأول لازم تتعامل مع ابنك بالطريقة الفلانية؟ Because truly it's your responsibility as a parent. يعني you as a parent is responsible. احنا عندنا كلنا عندنا العيب. انا اكلم حد بره على المشاكل اللي بتحصل في جوه البيت، no ما ينفعش. So we keep it inside and then we take our frustration يعني ونطلع يعني the problems that we have جوه احنا قلبنا على عيالنا. And so we discipline them a little bit more aggressive. So their social services has a lot of programs for parenting. ازاي احنا هنروح حد تاني امريكاني نقول له احنا عندنا مشاكل ساعدنا؟ It doesn't work that way. It's very hard for us as a culture to admit we have something wrong. أنا موافقة على كلامك، لكن رأيي يعني وسؤالي برضو إن يعني دلوقتي هم أمريكا بتعتقد إن كل العالم بيفكر بنفس الطريقة دي، فأكيد أي أب وأم لازم يقول لابنه مثلا لا ما تعملش كده، نو كفاية. بس أحيانا يعني لا طبعا، يعني في كل الجاليات أو البلاد كل بلد بتربي أولادها أو حتى بتعيش بطريقة مختلفة، فليه يبقى متوقع إن هم طبيعي إنهم مش هيضربوا أولادهم؟ وضرب الولاد ده حاجة صعبة. ده في يعني في بلاد ما بتعملش غير موضوع الضرب ده. يمكن احنا برضو في مصر الموضوع مش شديد، في بلاد تانية بيبقى فيها الضرب اكتر والعقاب اكتر. فاحنا بنطلب وبنطمع في ان يكون في توعية من يوم الوصول. يعني كبوليس اوفيسر لو توصل لنا الرسالة دي عن لساني وعن لسان كل اب وام، ان يكون في توعية زي ما بيقولوا تعال اعمل سوشيال سيكيورتي، تعال مثلا شوف الفود ستامب، تعال شوف كذا وكذا وكذا، تعالى كمان اعرف ازاي تتعامل بحرية مع أولادك في بلد فيها حرية وأمن. ليه ما فيش الخدمة دي؟ There is, but you have to go seek it. As an example يعني if انت ما عندكيش فلوس you're going to have to go get food stamps. So انت بتروحي الأوفيس ده عشان حد قالك you know what تروحي هناك هيدولك فلوس. So you make that first step. They're not going to come to your door unless البوليس يجي and then البوليس هيجيبولك في بيتك. So it's important يعني انت اب وام if you have problems and you have problems مع عيالك يعني truly there's a lot of services out there that can help you, but you have to go out and look for it. You have to go put يعني to do it. If you don't then it's going to come back on you. يعني there's services out there that are very important.
يعني برضو بنناشد حضرتك او بنطلب ان تبلغ صوتنا ان يمكن في ناس ما عندهاش وعي خالص او عندها فكرة ان في خدمة زي دي. كلنا بنبقى جعانين عايزين فود ستامب عشان ناكل، كلنا معناش فلوس نشتري حاجاتنا، فبنروح نشوف مثلا الويلفير او السكشن ايه اللي بيقول عليه. لكن ما حدش ابدا بيخطر على باله ان هو محتاج حد يعلمه رب عيالي ازاي. بالعكس ده يمكن الخطأ اللي بيحصل دايما، ان احيانا حد يجي يقول لنا ابنك عمل حاجة وحشة، اقول له لا ده انا ابني كويس، انا عمري ابني ما يعمل حاجة وحشة ابدا. وفي نوع تاني من الناس يقول يا عمل حاجة وحشة عقاب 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 عقاب. فانا بتهيالي ان ده تصرف عكس التصرف، يعني واحد بيدافع عن ابنه من غير ما يعرف هو غلطان ولا لا، وواحد بيعاقب ابنه من غير برضه ما يعرف هو غلطان ولا لا. فلا دي نافعة ولا دي نافعة. فحضرتك توجهنا لإيه أو تقول لنا نعمل إيه مع أولادنا لو عرفنا إن سمعنا عنهم إن هم بيعملوا حاجة غلط؟ You know, you have to have open communication. You have to be able to talk to your son or daughter, find out what happened, and why things were done that way. And once you realize تعرفي الحصل إيه, then you know the truth. But the importance is making sure your son or daughter tells the truth, because you yourself are a role model. If you don't tell the truth, your son and daughter are not going to tell the truth. So they're going to lie. So we want to teach them from the beginning to make sure they tell the truth. If عملوا حاجة غلط, it's okay. يعني, is there going to be punishment? Yes, but we're going to take that in consideration, your truthfulness. And it's very important to be truthful. Because again, يعني truly المحبة من غير ضرب is so important. Because ربنا مش بيضربنا. ربنا بيحبنا and always wants us to the last minute to come back to Him. And we really want to focus on our kids to make sure they have that same feeling. Because يعني, I tell you, I see problems after problems after problems. You know, يعني, I'll give you a quick example. One dad is kicking his daughter, telling her why she should not come in late, برجله, while he's holding the Bible. يا خبر. Is that يعني ماسك something? الإنجيل بإيد ورجليه عمال يشوط بيها بنته بيزعق لها. طب Exactly. يعني حاجة مش ماشية مع التانية No. خالص. And so المحبة هتكون فين في ربنا. Because she's getting punished. And to me it's very important that you really need to focus on yourself first. يعني المشاكل بتيجي من ايه؟ We have to focus on ourselves and fix ourselves, and then our kids are going to come out to be perfect. يعني احنا برضو لو رجعنا تاني هنلاقي ان اساس كل خير واساس كل صحة الرجوع لوصايا ربنا. ان احنا لما نطيع وصايا ربنا ونفهمها ونتبعها فعلا، دي بتحمينا وبتحمي اولادنا وبتسهل علينا مهام كتير قوي. بدل ما تقول له ما تكذبش، انا هفتكر ان وصية ربنا بيقول لا تكذب، انا مش هكذب، خلاص ابني اكيد مش هيكذب. برضو لو مسكنا كل حاجة من الوصايا هنلاقيها واحنا بنعملها اولادنا هيتعلموها مننا على طول. الحاجة التاني كمان، يعني المحبة اساس البنيان، زي ما الانجيل كان بيقول المحبة اساس. يعني احنا لو في الاول خالص حسسنا اولادنا وهم عرفوا ان احنا بنحبهم، هيقبلوا نقدنا، هيقبلوا نصايحنا. حتى لو عملوا حاجة غلط بحرية جدا هيرجعوا يقولوا لنا ايه اللي حصل. لكن لو احنا دايما بنعاقبهم زي ما قلنا في اول الحلقة بنكون سلبيين، انت مش شاطر، انت جبت 90% بس، ما كنتش تعرف تجيب. حتى الولد او احيانا يبقى جايب 99% ونقول له ده انت خايب، يعني ما كنتش عارف تجيب ال1% دي. لو فضلنا نأنبه ونزعله على طول على طول على طول، احنا بنفقد ثقة الولد فينا ومحبته، وبالتالي بنفقد ان هو يسمع كلامنا، وبنفقد ان احنا نبقى كونكتد ليه، ان احنا في علاقة بيننا فيها ثقة وفيها امان وفيها سلام. مشاكل كتير جدا بتتبع بعد كده. طب نسيب الأسرة قبل نهاية برنامجنا ونرجع برضو نقول مش الأسرة جوه بعضها، الأسرة كحد موجود في وسط بقى بيوت تانية. يعني مثلا من الحاجات كبوليس، يعني ممكن تلاقي البوليس بيخبط على البيت مرة، انا ما زعقتش لعيالي، طب البوليس بيخبط ليه؟ في حد صرخ يا ولاد؟ لا ما فيش. امال ايه؟ البوليس يقول انتوا عندكم كاسة عالي يا جماعة، الجيران بتشتكي. طيب يوم الحد واحنا فرحانين، يعني ليه ما خلينا نهيص؟ فالبوليس يقول لا،
يجي البوليس يخبط تاني واحنا برضو ما بنوطيش الكاسيت، يخبط تاني. فايه البوليس موقفه في حاجه زي كده، وايه الجيران موقفه في حاجه زي كده؟ هل دي ممكن برضو لها عدم احترام الغير او عدم احترام حريه الغير؟ هل يؤدي الى غرامه؟ يعني البوليس ممكن يعمل معانا ايه في موقف زي ده؟ عشان كتير بنتعرض لحاجات زي كده. It's disturbing the peace. That's what they call it. اه يعني if anybody calls, if انت بتزعقي or تلفزيونك عالي، ممكن يتصل بالبوليس، والبوليس هيجي لبيتك يخبط لك، يقول لك يعني please وطي التلفزيون بتاعك ووطي صوتك عشان you're disturbing the neighbor next door. If تقولي له انا مش هخليه يرجع تاني, the only thing the neighbor has to do is sign a citation. It's called a misdemeanor, disturbing the peace, and you can be arrested, and you could actually go to jail for it. يعني اول مره بيبقى warning، البوليس يخبط يقول يا جماعه، يعني كده kindly warning، Kindness, يعني right. بيقول كده بلطف من فضلكم وطوا الكاسيت ده او طفوه. تاني مره بقى بيبقى فيها تيكت. Exactly, or even arrest, and also, كمان you could get arrested, and also too, if ماما وبابا يزعقوا جامد, البوليس هيخش البيت, because they want to make sure everybody's okay. So a lot of times the men get really upset. ازاي البوليس هيخش بيتي؟ I didn't call you. انت جاي داخل بيتي ليه؟ So it's very important that you يعني listen to the police officers and let them come in and check everybody, because ultimately we're here for your safety. We want to make sure you and your family are okay. Okay. Because it's a liability issue for us if we don't do that. يعني احنا دلوقتي بنشكر كريس على وقته معانا، وان شاء الله هنحاول ان احنا نكون على الهوا معاكم في برنامج نسمع اسئلتكم ونناقش فيه بعض القضايا. نحب ان انتوا تتابعونا دايما على برنامجنا. نحب نشير كمان ان في ويب سايت يساعدكم بالنسبة للمهاجر الجديد، لو في أي معلومات تفتقدوها أو عايزين إن أنتوا تبحثوا عنها أو عن حقائق، في ويب سايت اسمه coptikimmigration.org www.coptikimmigration.org. نحب إن أنتوا تزوروا الموقع ده وتشوفوا لو في أي استفسارات. راسلونا برضو على إيميل البرنامج، ابعتوا لنا أسئلتكم، اتصلوا بقناة لوغوس. نحب إن احنا نشارك معاكم. معانا بوليس اوفيسر، هو بوليس لكنه هو خادم للمسيح، بكل نعمة بينصح وبكل يعني حنان ورفق بيوجه. بنشكر ربنا على الفرصة دي. أشكرك. Thank you very much. ألف شكر. أشكركم على متابعتنا، ونشوفكم في حلقة قادمة مع المهاجر.